يما كانت تقولي اللي سنانهم مفتوحين يخرجوا مرفهين. انا سناني دايرين la chaîne، شوفوا سناني كامل مزيرين. قالت لي اللي عندهم الفلجه لهنا. جيت نشارككم سحوري البسيط. شوفوا واش عندي. عندي زوج les barquettes السلق، راني ناكل كلش طبيعي. هذو les barquettes السلق، دوك ندير لكم dégustation. لهنا عندي ثاني قطعه سكالوب، ما وزنتهاش عن مولف نوزن. قطعه سكالوب قليتها مليح. عندي زوج حبات فرماج، وعندي حبة فريزة اللي قطعتها دوار دوار، ماشي حبة، أربع حبات صغار قطعتهم دوار دوار. شوية gâteau برينو والكريمة في عينو. هذه باش لازم تاكلو حاجة فيها سكر باش ما تفابلاوش الناس اللي دير sport وكاع. عندي كاس حليب كونديا، حليب شكاير، وعندي jus d'orange. ها لازم نڨوتي، نبغي العصير. ندير لكم dégustation. هاي قلت لكم يما قالت لي لي سنانهم هكا، اللي عندهم الفتحة بين هادو الزوج يخرجوا مرفين. معاكم شيف صلاح الباتني. لا هذا غير انا متمسخر. هيا كرهنا من الفلو هذاك تاع نواره اللي يديروا له فتات حليب وطبع لك تاكل. قلت اليوم ندير حاجة جديدة. استعملت هذو les verrines، خدمت هذا ال produit اللي سميتو banane pistache. C'est une combinaison entre deux produits اللي هما ال banane وال pistache، اللي استعملت فيه ال gaufrette تاع ال banane وال gaufrette تاع ال pistache، رحيتهم بال hachoir ودرت لهم زوج حبات بسبوسه ودرت لهم حبه banane. ايا ودرتهم كامل في la base هذا ال verrine. في ال milieu استعملت الياهورت تاع ال pistache وين تباع شباب دانات، ودرت حبات pistache ثاني عمرتهم في ال milieu. ومن بعد كانت الفوقه كامل درت ال flan تاع ال banane اللي يتباع ثاني شباب، وزينتهم الفوقه ب crème chantilly اللي درت لها couleur en vert و blanc. خرجوا هايلين بسم الله ما شاء الله. c'est اول خطره نخدم حاجة هكا للدار. في الليل خرجت نتمشى لهنا في حومة العين، وعجبني هذا الانسان خادم هكا ما شاء الله. ولا غير تحياتي ليه، نشكره على هذه المبادرة. شوف خادم غير هكا عند ال bloc تاعو، والله شوفوا extraordinaire بسم الله ما شاء الله. C'est une création simple mais vraiment admirable.